السلام عليكم الحبيبات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى هاد الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. اليوم البنات انا جبت لكم لي كريب اللي وجدتهم غير بالماء وجاو رائعين وبنانين. كنتمنى تجربوهم البنات، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم، وكنتمنى ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم وبلي كومونتير زوينين، واللي مازال ما تابوناش دخل تابونا معايا وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. وشكرا بزاف البنات، كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم معايا. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير، كنتمنى تجربوهم، راه والله العظيم كيجيو رائعين وبصحه وراحه. وشكرا مره اخرى. بسم الله على بركه الله البنات. غنحتاجو اليوم في الكريب ديالنا 4 ديال دقيق الفرن، ما يعادل 7 ديال الملاعق كبار، وغادي نحتاجو 2 كيسان عامرين ديال الماء، وهنا غير نص كاس يعني 2 كيسان ونص، 3 الكيسان والكاس الثالث معامر، كيس ديال الفانيلا، 2 ديال البيضات، 2 معالق كبار عامرين ديال السنيده، قبيصه ديال الملحه، و2 معالق كبار عامرين ديال الزبده. نبداو البنات، فغنديرو هنا البيض هو الاول، ممكن البنات ديروا نيشان في الخلاط الكهربائي، يعني ماشي مشكل، لو بغيتو ديروه نيشان في الخلاط الكهربائي. انا فضلت هنا نديرو هنا في الزلافه عندي هو الاول. هنا البنات غادي نزيدو كاس ديال الفاني ديالنا، نزيدو قبيصه د الملحه، 2 معالق كبار ديال السنيده، صافي البنات. وغادي نخدمو هادو هما الاولين، وعاد غنزيدو الدقيق والماء والزبده. هنا البنات خدمنا المكونات مع بعضهم. هنا غادي نضيف الزبده. البنات اللي ما عندهاش الزبده، ما متوفراش عندها الزبده، ممكن دير 2 معالق كبار عامرين ديال الزيت، زيت نباتي عادي. فهنا البنات غادي نضيفو نصف كاس ديال الماء هو الاول، وغادي نضيفو 2 ديال المعالق كبار عامرين، غادي نبقاو البنات نستمروا، غادي نخلطوا دابا، ومن بعد غادي نستمروا بنفس الطريقه، كنزيدو الماء وكنزيدو الدقيق وكنخلطوا. وهنا البنات بعد ما خلطت نص كاس ديال الماء والدقيق، غادي نزيد عندي هنا الكاس الثاني ديال الماء، ونزيد الدقيق، وغادي نخلط وغنستمر بنفس الطريقه البنات حتى غادي نكملوا الكميه كامله اللي عندنا. نضيفو الكاس الثالث. البنات ممكن ما تخدموش بهاد الطريقه، ممكن تخلطوه في الخلاط الكهربائي، فانا هنايا الخلاط الكهربائي عندي خسر، يعني لكم الاختيار، ماشي مشكل باش ما بغيتوش تخلطوه. هنا البنات درت الكميه المتبقيه عندي ديال الدقيق، وغادي نستمروا بالتخليط حتى يتجمع لينا الكريب ديالنا. فهنا البنات بعد ما يعني تخلط لينا الكريب ديالنا، كتشوفوا كيجي القوام ديالو على هذا الشكل. هو البنات ما كيجيش بحال البغرير خاطر بزاف، كيجي على هذا الشكل. فهنا خدا معنا زلافه ديال الفوز كيف قلت لكم، يعني رابعه. هنا البنات غادي نخليوه يرتاح لينا 5 ديال الدقائق، ومن بعد غادي نبداو نطيبو. وهنا البنات غادي نرميو الكريبه ديالنا بهاد الطريقه البنات. تسناوها حتى تنشف لينا على هاد الوجه كيف كتشوفوا. هنا نشفات، فغادي نقلبها
من بعد البنات غادي نزيد على الخليط ديالي بودره الكاكاو ونكملوا بنفس الطريقه. هنا البنات بعد ما انايا طيبت نصف ديال الكميه ديالي كيف كتشوفوا ديال لي كريب، هنا بقات عندي نصف الكميه الثانيه. غادي ندير البنات 2 معالق ديال بودره الكاكاو، المر، وغادي نخلط البنات الخليط ديالي مزيان حتى تندمج فيه بودره الكاكاو، ونستمر نطيبو كيف الطريقه الاولى. هنا البنات انا خلطت الخليط ديالنا كيف كتشوفوا، زدت عليه بودره الكاكاو والمر وبديت كنطيبو. ها هو كيف كتشوفوا الشكل ديالو، حتى هو البنات كيجي رائع، كيجي زوين البنات. انا غادي نرمي قدامكم وحده. بسم الله على بركه الله. كنرميو الكريب ديالنا، وكيف الاول يعني كنتسناوها حتى كتنشف لينا على هذا الوجه، وكنقلبوها كيف كتشوفوا البنات. هذا الكريب كيجي ناجح، يعني ما فيهش فرق بينه وبين ديال الماء، كريب ديال الحليب عفوا، يعني عادي كيجي زوين وناجح. وحتى الا بغيتو ديروا لي كريب مالح ممكن تحيدوا غير السنيده والفاني وتعوضوا بالملحه، ما ديروش السنيده والفاني وديروا فقط تكتفيو بالملح، فكيجي كريب مالح بنفس المقادير بيض. واللي ما عندهاش الزبده كيف قلت لكم ممكن تعوضها بجوج المعالق ديال الزيت. فهنا البنات الكريبه ديالي نشفات، غادي نقلبها وكيكون هذا هو الشكل ديال لي كريبات ديالنا بعد ما كنقلبوها. من بعد ما نكمل الكميه المتبقيه عندي غادي نوريكم الطريقه باش غادي نزينو. بقاو معايا ما تمشيو فين، نكملوا الفيديو الى الاخر البنات. وهنا البنات بعد ما وجدوا لي كريب ديالنا كيف ما كتشوفوا انا درت نصف ديال الكميه الاول يعني عادي، والنصف الكميه الثاني درتو ببودره الكاكاو بالمر كيف كتشوفوا معايا. فهنا البنات انا غادي نعمر، غادي نحشي لي كريب ديالنا بالعسل والبنان. ممكن البنات ديروا اي حشوه بغيتو، ممكن ديروا البنان والكونفيتور، ممكن تعوضوا البنان بالجبن، يعني ما ديروش البنان، استغناو على البنان وديروا الجبن. ممكن ديروا غير الشكلاط، ممكن ديروا الكراميل، يعني نتوما والاختيار ديالكم، ماشي ضروري ديروا البنان، يعني نتوما شنو بغيتو ديروا البنات. هنا البنات غادي نمعسو البنان ديالنا كيف كتشوفوا، غنمعسوه مزيان، غنمعسوه غير بالفرشاط. بعد البنات ما غادي بعد ما غادي نمعسو البنان ديالنا غادي نزيدو عليه العسل. انا هنا خديت 3 ديال البنانات، ممكن تاخذوا الكميه اللي بغيتو، وكيف قلت لكم ممكن تعوضوه بالشكلاط، ممكن تعوضوه بالجبن، يعني اللي بغيتو. الناس بعد ما كملنا الكميه ديال البنان كامل معسناه كامل كيف كتشوفوا غير بالفرشاط. فهنا البنات غادي نزيدو عليه العسل كيف كتشوفوا، ممكن تزيدوا الكميه اللي بغيتو ديال العسل، وممكن تكتفيو بالبنان بوحديتو. اللي ما كتبغيش الحلاوه ما ديرش العسل كاع بالمره، وممكن ديروا العسل ما ديروا الكميه اللي بغيتو، ماشي مهم شحال غديروا ديال العسل. انا هنا درت 2 معالق كبار كيف كتعرفوا، يعني البنان حلو، اللي ما بغاش تزيد العسل ما تزيدوش. درت انا هنا 2 معالق كبار ديال العسل. فهاد الخليط البنات كيجي رائع،
هذاك لوغو ديال العسل مع البنان كيجي فيه واحد البنه زوينه. صافي البنات، وغادي نبدا نعمر. صافي غادي نعمر لي كريب ديالي. هنا البنات كيف كتعرفوا لي كريب كنديرو على هاد الوجه. انا اليوم غادي نديرو على هاد الوجه باش انا ما كيعجبنيش الكريب يجي مكوي بحال هكا، يعني كنبغي يجي فيه لون موحد، فانا غادي نعمرو على هاد الوجه. انا البنات غادي نقطع عندي الكريبه ديالي وغادي نعمرها بهاد الطريقه، غير شويه ما نكتروش. بهاد الطريقه البنات غادي نستعمر حتى نكمل الكريبات ديالنا. ومن بعد البنات غادي نكمل الكميه ديال الكريب هادو العاديين، وغادي نبدا في الكريب اللي درت ليه بودره الكاكاو، وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكملوا الكميه. الطريقه البنات غادي ندير الكريبات ديالنا اللي درنا ليهم بودره الكاكاو حتى هما الوجه ديالهم هو اللي غادي نديرو فيه البنان والعسل بهاد الطريقه. كنتمنى البنات الكريبات ديالنا ديال اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم. انا هنا البنات غادي نوريكم واحد الطريقه اخرى كتجي رائعه في النظر. غادي نديرو الحشوه فقط الوسط ديال الكريبه ديالنا، وغادي ناخدو كاغدا. من بعد البنات غادي نطويو الحشوه ديالنا على اثنان بحال هكا، وغادي نديرو بحال الوريضه على هذا الشكل. نبقاو ناخدو نجمعو الكريبه ديالنا على هذا الشكل البنات كيف كتشوفوا معايا. وغادي ناخدو الكاغدا ونجبتوها بهذا الشكل. كتجي رائعه البنات الكريبه ديالنا كيف كتشوفوا على هذا الشكل. كنتمنى حتى هي تجربوها، كتجي رائعه البنات الكريبه ديالنا. نحضر معكم وحده اخرى. فهنا البنات كنحطو الحشوه فقط غير الوسط يعني ديال الكريبه. ناخدو الكاغدا وكنهزو عندنا لي كريبه ديالنا، كنتنيوها بهذا الشكل. يعني ساهله دغيا كتنا، كتاخدش معنا وقت طويل، وفي نفس الوقت كيجي المنظر رائع على هذا الشكل البنات. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم البنات، واللي مازال ما تابوناش تابونا عندي في القناه. مرحبا بكم البنات كاملين، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير. كتجي كريبه ديالنا هائله على هذا الشكل، كنتمنى تجربوه. كيجي ناجح البنات الكريب ديالنا واخا غير بالماء كيف كتشوفوا. انا غادي نجرب معكم الكريبه اللي فيها بودره الكاكاو بهذه الطريقه البنات. طريقه سهله جدا ما فيهاش تعب، كتجي ناجحه معاكم. تاخذوا الكاغدا كتجبتوها بهذا الشكل، كتجي رائعه كيف كتشوفوا. كنتمنى البنات تجربوه وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم. الطريقه الثانيه البنات بهذا الشكل كيف كتشوفوا. كنتمنى البنات تكون الطريقه واضحه كلشي مفهوم، واللي ما فهمتش شي حاجه تخليها ليا في الكومونتير. بهذا الشكل
الناس كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الكريب ديالنا. انا هنا فقط ذوبت شويه ديال الشكلاط وزينته بهم كيف كتشوفوا البنات، كيجي بهذا الشكل. كنتمنى تجربوه وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم البنات، وكنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في الف خير يا رب. هذا هو الشكل النهائي ديال الكريبات ديالنا اللي عملناهم بهذه الطريقه، حتى هما البنات كيجيو رائعين. وهذا يعني الطريقه العاديه ثلاثي. وهنا البنات غنكونوا سالينا الفيديو ديالنا، وكنتمنى تدعموني وما تنساونيش بلي لايك ديالكم. وشكرا بزاف على لي كومونتير زوينه، شكرا بزاف البنات، مع السلامه.